تعمل ايه لو كابتن الجيم قال لك العب جنرال؟ باختصار اهرب. ليه تهرب؟ عشان الكونسبت بتاع الجنرال ذات نفسه اللي هو مقصود بيه انك كل يوم تروح الجيم تلعب كل عضلات الجسم ده غلط. ليه؟ بص، في الاول لازم تكون فاهم اصلا ازاي العضلات بتاعتك بتكبر. انت بتروح الجيم ليفت ويت او ترفع اوزان فبتقطع الانسجه العضليه. زي ما احنا عارفين ان الانسجه العضليه عباره عن شويه خطوط كده لون احمر. فانت لما بتروح الجيم ترفع اوزان فبتقطع الانسجه العضليه. تروح البيت تاكل كويس وتنام كويس، اكل فيه بروتين عالي، وانت نايم وعلى مدار اليوم طبعا بتعمل عمليه اسمها ريكفري بروسيس او عمليه الاستشفاء العضلي اللي منها العضلات بتكبر تاني بشكل اكبر واقوى. فبالتالي العضلات عشان تكبر محتاج تريح. فتخيل بقى انت كل يوم بتروح الجيم تلعب جنرال فبتلعب نفس العضلات وبتقطع نفس الانسجه العضليه تاني، فمش تلحق تعمل ريكفري، خصوصا ان في عضلات كبيره زي الشست وزي الباك وزي الليجز تحتاج اتليست يومين عشان تعمل ريكفري. فعشان كده يفضل انك تلعب جنرال. ممكن تبدله بحاجات كتير زي مثلا البوش بول ليجز. ولو عايز حد يساعدك فما ترددش، خش ابعت لي على البيج هاشتاج اونلاين كوتشنج، خليني ابعت لك الديتيلز بالبرايسز عشان نبتدي سوا ان شاء الله. بس يا معلم، انا كوتش سوبكي، ما تنساش تاكد انك عامل فولو عشان تشوف الفيديو الجايه. في الاخر جاي اقول لك تعمل ايه لو كابتن الجيم قال لك تلعب جنرال.